السلام عليكم الإخوان، لاباس عليكم؟ صباح الخير. أنايا فيكنا زين. غادي نجمعو الباكطاج ديالنا إن شاء الله باش نتحركو للبلايص. يلا خليكم معنا. من بعد ما فتحنا المشاكل ديالنا ديال فين نباتوا بالليل، هذه هي الدار اللي كنا فيها ديال العائله ديالي. الحمد لله يعني دازت ليله زوينه، مشينا للكورنيش بقينا كندورو وجينا هنا بتنا. دابا يا فقنا شويه الصباح بكري كنجمعوا في الباكطاج ديالنا باش نشدوا الطريق ان شاء الله. غادي نمشيو من بني نصر الفرخانه. شوفوا الطاجين. غادي نمشيو من بني نصر الفرخانه في طوبيس، ومن فرخانه لتشارنا واحد، يعني البلاج بحال اول بلاج غادي نمشيو ليه في طاكسي. هذه هي البوطه اللي غادي تنفعنا بزاف. شوفوا فين ما كنتم مسافرين لشي بلاصه ما فيهاش العود، ديو معكم بوطه صغيره، كنصحكم بوطه صغيره ديوها معكم. دابا كنجمعوا في الباكاج ديالنا كيف ما كتشوفوا. غادي نمشيو ان شاء الله، نخرجوا مع الصباح شويه بكري. فطرنا الحمد لله، وغادي نمشيو نشدوا شي طوبيس. المهم الطوبيس من بني نصر الفرخانه كاين ال20، الرقم ديالو 20، ومن ناظور بني نصر الرقم ديالو 19. دابا غنشدو الطريق ان شاء الله الفرخانه ونمشيو نبقاو نجيو تما. هو الحدود اللي حابس بيننا وبين الاسبان، بين المستعمر اسباني. عرفتو ما كرهناش يحطنا هنايا ونضربوا شي تنقيزه اللي صافي وعيش الحياه. هاد الحدود اللي شفتو دابا هما الحدود اللي كاينين ما بين ناظور ومليليا او بني نصر ومليليا. يعني صعاب شويه، صعاب الواحد يتخطاهم ولا كذا. مشاركه فيها اسبانيا هي والمغرب. تخيلوا معايا كاينين غير الحراس ديال المغرب، يعني كاين العسكر ديال المغرب هو اللي حارسهم، اما العسكر ديال اسبانيا ما كاينش. من الحدود اللي هي ما كاينينش العسكر ديال اسبانيا، كاين غير العسكر ديال المغرب هو اللي حارسهم. ايوا يا دابا غادي سميتها الفرخانه. احنا غادي نوصلوا دابا، يا انتم كيف ما كتشوفوا. شكرا خوت. المهم دابا غادي نمشيو نفطروا في شي بلاصه. الطوبيسات عندهم هنايا يعني المعامله زوينه وكذا. واخا واحد الطوبيس حرقنا مع الصباح وبقينا كنتسناو. غنمشيو لشي ريستو هنايا نفطروا فيها. يمكن كاين شي فطور كومبلي ب 15 درهم بحال هكاك، وعاد نمشيو نتقداو من شي حانوت ملي كاينين اللي هي الطاكسيات كيمشي 25 درهم. راهم الدراري كيتريبيو حتى هما. امين بخير. الله يحفظكم. الله يحفظك. بغينا سميت هادو سفنج. شوفوا شي طيب. غنمشيو لشارانه تيبودا كاع صافي غندورو ان شاء الله. ياه ما كاين كصاحبي هاد الدوران. الله يحفظك. بين روسيت انا مشيت في والو ضروري. الله يحفظكم. بغينا واحد 3 يكونوا زوينين سخانين بالسنيده بكلشي اليوم. شوف لا وحده بلا سنيده ديرها لازم الثاني. صافي جوج بالسنيده. شحال خويا؟ 3000. شكرا الله يحفظ كلامي. المهم اللي جا هنايا بغا الشفنج يهود مع الشانطه اللي كاينين في ديك الطاكسيات، صافي يهود هنايا وهو مو السفنج. انا غنوري لكم منين. وديك الكافيه اللي غنفطروا فيها فطور زوين. عمي الله يحفظك. اما السفنجات سيمو شحال السفنج؟ رخيص. لا والله لا. دابا هذا راه مخلط فيه بحال السفنج والبيني. شتي هذا راه نص سفنج ونص بيني. دابا بواه بيني ومو سفنجه. زيد اخويا الله. اللي درتي خسوله براد ديال اتاي في كاس ديال اتاي. براد ديال اتاي في كاس ديال اتاي. شوف هذا اومليت. يا سلام. انا ثاني هما السفنجات اللي بواهم السفنجه هم سميتها البيض وكذا اومليت هاربه.
واحد البلان اللي ناضي هنايا في الناظور والنواحي ديالو كاين ما يعرفش كيكون جبل كيبنيو فيه، ما عندهمش هما مشكل. جبل هضبه في السهول في كلشي، الجبل يبنيو فيه الفوق ديالو في التحت ديالو كلشي، عندهم هما هانيه. هانتوما شوفوا والله الا عندهم هانيه. دابا الاخوان جينا نتقداو من هنايا، نتقداو شويه البصله والبطاطا كاع داكشي اللي غادي نستعملوا في البلانات ديال التخييم ديالنا وداكشي. الاعيب الليمون كذا، الخيار نقادو به شلاضه، البصله الاعيب والبودنجان نقادو الكزعلوك وداكشي. هما الدراري قادو. المهم سيروا الله. هو السيمو كيتقدى لينا. ويلي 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 ويلي. السيمو كان البارح هو موش الشكاره واليوم انا هو موش الشكاره. خليه بحال هكا. المعيشه شويه غاليه هنايا، ماشي بحال غاليه، اللي بغى شويه طالعين والله كلشي موجود، اللي بغى يشوف هنا موجوده. وبالخصوص كاينه بزاف ديال السلعه ديال اسبانيا، الشكلاط، المهم بزاف ديال اللعيبه ديال اسبانيا. هاي شويه داكشي غالي شويه ماشي بزاف. المهم اللي جاي للتشارانا وداكشي كيبقى يتقدى من هنا من الفرخانه عادي يدي مع داكشي تما. مع الا مشيتي للتشارانا وتقديتي بحال تيزيدوا عليك شي نكشه، فهمتي؟ الا تقديتي من هنا تاخذ شويه الثمن ناقص. المهم دابا تقدينا شويه غادي نمشيو للطاكسي نشدو خطاف ولا كذا باش يدينا وانا ما كان. يلاه الشكار تكلفها موش الشكار. شوف هادشي راه طلع علينا بشي 350 درهم. هو يا الماتيريال جمعناه كامل هنايا. شوف الخضره والخبز والتقاديه. هاد التقاديه ديال يعني شي 15 يوم بحال هكا في السيمانه. الخبز غادي نعاودو نشريوه ثاني. اللي جاي يعول على الغلا بزاف اصاحبي. مالا مسيمو الغلا صح، الغلا دزت الميكات 300 درهم 350 ولا 400. هاد الخطاف دابا غادي نشوفوا شي طاكسي يديوها. الطاكسي تعولوا في الغلا عاوتاني 25 درهم 25. ايوا طلعوا الطاكسي اش معناه تزاحموا تراحموا. ايوا قلعت من مراكش دازت على كازا وطلعت الفاس حطاتنا في الناظور. الاخوان الدراري فين غاديين شارانا فين السيمو في الغادين شارانا عبد الحق في الغادين عشيرة شارانا مزكنا كلشي تشارانا شوفوا تشارانا سير قلت شرايه كاين لوكسيليير كاين البافا شوفوا غادي تشارانا مع الدراري. تشارانا ان شاء الله. ايوا بخير ان شاء الله. احسن شيفور يديكم تشارانا. الغادي تشارانا وديني معاك. وي جيت لا سير تحيه انا من الامنيات ديالي ان شاء الله غادي ندير شي موتور شي بي ام 1250 ولا 1300. غادي يخرج 1300 ان شاء الله في هاد الايام ان شاء الله. شي 4 سيلندر وما نخلي بيه حتى شي بلاصه في العالم. وبقاو عاقلين على هذا الحلم، هذا الحلم سيصبح حقيقه. المهم دابا غادي طريقنا شرانا. تخيلوا كتركب في الطاكسي كتحس راسك غادي في شي فيراري، والله الا بحال في شي فيراري. يلا كيسبق اي طوموبيل جات قدامه، ما خاصش شي طوموبيل تبقى قدامه غاديه ولا ضروري دوبلها، ضروري خاص يكون هو الاولاني، ديما خاص يكون هو الاولاني. وهاد الطريقين هادو هما هاد الفيراجات هادو عرفتي راه حافظينهم. وشوفوا غاديين على الحواف ديال البحر. شوفوا والله الا غاديين على الحواف ديال البحر. هنا قربنا نوصلوا عرفتي وغاديين فرحانين. هذه هي تشارانا واحد اللي جايين ليها من منين، شي من كازا، شي من بجعات، شي من فاس. وملي وصلنا كنتفاجئوا بواحد الخبر اللي خيبه صمت. صاحبي مخيمين هنا ولا والو؟ ممنوعه خويا ممنوعه هنايا فهمت. ممنوعه قالك ممنوعه ممنوعه بمره والو. بمره الدراري هادي ما يخيموش فيها الدراري. نهضر معكم ما كاينش كتقول لي اديني تشارانا انا جبت تشارانا. دابا شوف دابا هما راه فيهم 3 شارانا كاينين 3 ما تنمشيش لتشارانا 3 اللي هيخيموا جوج غنمشيو للجوج. الثالثه هي اللي فيها الرمله صاحبي وداكشي ماشي هي هادي.
السلام عليكم الاخوان. دابا جينا للشرانه واحد هي هادي. المهم عرفت راه فيها البحر زوين واعر مريقل فين تعوم فين كلشي، ولكن ممنوع الطونش ممنوع الطونش. كانوا الدراري هنا مطونشين، هنا الصباح ما صبحوش. الصباح قالوا لي والو حتى طونش ما غاتبقى هنا ولا غادي نديوها لكم، فهمتي؟ يعني ممنوعه الشرانه واحد ممنوع فيها الطونجيش. كاين الناس صحاب طوموبيل صحاب كذا يعني عوم صافي وسير، فهمتي؟ عوم وسير. ها هو حاطين الماتيريال ديالنا هنايا، غادي نتسارحوا ونشوفوا شي بلان كيفاش نديرو، نمشيو للشرانه جوج على ديك الطريق راه سميتو واحد الجبل من تمايا، ولا نشوفوا شي طاكسي، غادي يدينا والشانطي ونمشيو للشرانه جوج. لا نعمروا النادي، فهمتوا؟ نمشيو للشرانه جوج، هو اللي قال لك يمكن فيها الطونش وما عرفتش يعني نقدروا نمشيو ليها يقولوا لنا ما فيهاش. اخوان جينا للشرانه واحد هي هذيك كيف ما قلت لكم في الاول. باكطاج ديالنا هزيناه ثاني، يلا حطنا طاكسي ويهزنا طاكسي اخر، يلا يهزنا دابا طاكسي اخر. نمشيو للشرانه جوج، حيت الشرانه واحد ممنوع فيها الطونش. هذا هو الباكطاج ديالنا دابا. يا غنمشيو للشرانه جوج كاين الهي، كنا غنطلعوا ليها من الهي الساعه قالك الدراري تقولوا كدا وداك الشيء. غادي نمشيو دابا للجوج ان شاء الله. كنا دابا في الطاكسي الدراري طلع عليهم بالروج ولا نطلع عليهم. حنا غير ترونسبور فهاد الترونسبور هو اللي غيخرج والله شوف راك عارف داكشي اللي كنا غنضربوه ماكله ضربنا ترونسبور صافي. قالوا لي شي الدراري قالوا لي تنحيدوا الكرشنا وكنخلصوا على يقين هاد اللعيبه انت دايرها في بالك باغي تضرب زعما الطريق والعيدات داكشي ديال الترونسبور اللي ما عرفتش. ولكن ماشي مشكل، يخرج علينا مازوت. المازوت خارج على كل شيء. غادي نحشي غادي نتريبيو خلينا من داكشي. يلا خليكم معنا نمشيو دابا للشرانه جوج كما قلت لكم ونشوفوا شنو غادي نلقاو تما. ممنوع التريب نمشيو للشرانه ثلاثه موتنا في الشرانه جوج ما يكونش معنا. لكن باتو صندوق عبد الحق يصلنا ممنوع التريب في الشرانه جوج. كنخدموا غير هاد الشهر. الا لقينا التريب ممنوع في ديك الشرانه جوج شنو نديرو؟ عاوتاني هاد الطاكسي الشهر ثلاثه اش غدير؟ غادي نكونوا وصلنا للشرانه جوج. الشرانه واحد ما مكتبش نخيموا فيها حيت ممنوعه، طرا فيها واحد البلان. جاو صحاب كازا شعلوا فيها الفلاميت وطردقوا فيها القنبول الصغير وداك الشيء. صافي ومنعوها تما، قالوا لنا ممنوع حتى واحد ما غادي يبقى مريح فيها. هانيه ماشي مشكل فيها خير. مشينا للشرانه جوج، شدينا طاكسي 100 درهم حنايا 5. تخيلوا معايا بين الشرانه واحد وجوج بيناتهم غير جبل، كون طلعنا داك الجبل وهبطنا ما غاديش نخلص ديك 100 درهم، ولكن جينا عيانين ومسخسخين. وطرانا مشكل ثاني ديال باللي ما خاصناش نتريبيو في الشرانه واحد. صافي قلنا هانيه. دابا حاطين الباكطاج ديالنا من الطاكسي باش يمشي يدبر على راسو حتى هويا. حنا دابا وصلنا هنايا، عرفتوا فيها بحر زوين. هذا هو الساكادو ديالي. غادي نمشيو نتريبيو في هاد البلاصه، راه فيها لي طون تمايا. غادي نبنيو الطونج وغادي يسالي الفيديو الثاني، الجزء الثاني هنايا. تسناو الجزء الثالث غادي يكون واعر بزاف، واللي غادي تشوفوا فيه البحوره ديال الشرانه كيفاش دايرين ان شاء الله.